لو جينا في البداية كده نعرف عقد الإيجار القديم. يعني إيه عقد إيجار قديم؟ العقد القديم هو العقد اللي كان بيتعمل قبل سنة 1996، وده تابع للقانون رقم 49 لسنة 1977 والقانون رقم 136 لسنة 81. ومن غير ما أدخلك في دوامة للقوانين والأرقام، أنا هقولك على نقطة بسيطة توضح لك الفرق ما بين العقود القديمة وما بين العقود الجديدة، وخدها قاعدة: أي عقد إيجار مكتوب قبل يوم 31 يناير لسنة 1996 فالعقد ده تبع عقود الإيجار القديمة اللي كانت بتنظمها القوانين اللي هقولك عليها دلوقتي، القانون رقم 49 لسنة 77 والقانون رقم 136 لسنة 81. طيب أي عقود بعد 31 يناير لسنة 1996 فهي تبع عقود الإيجار الجديدة اللي بتخضع للقانون المدني التجاري اللي احنا بنقول عليه قانون الإيجار الجديد. تمام كده؟ فده الفرق، وده اللي يوضح لك الفرق ما بين العقود القديمة وما بين العقود الجديدة. طيب ده مهم في ايه انك تعرفه؟ لان زي ما قلتلك ان العقود القديمة بتخضع لقوانين معينة. يعني ايه بتخضع لقوانين معينة؟ بصوا يا جماعة، لما يحصل لا قدر الله نزاع ما بين المالك والمستأجر، يعني واحد كان مأجر عقاره او شقته لحد اللي هو المستأجر، وطبعا في عقد إيجار كاتبينه، بيحصل بقى نزاع، بيحصل مشكلة، فبيروحوا للمحكمة. قاضي المحكمة علشان ينظر في القضية اللي قدامه لازم يشوف القانون اللي بيحكمها. فمثلا لو في حد راح بقضية، القضية دي فيها عقد إيجار قديم، القاضي هيبص في أنهي قانون؟ هيبص في القوانين القديمة اللي بتنظم العلاقة ما بين المالك والمستأجر قبل التاريخ اللي قلتلك عليه، يعني قبل يوم 31 يناير لسنة 1996. يعني هيبص على قوانين الإيجار القديمة اللي هي كانت كام وكام؟ قانون رقم 49 لسنة 77 والقانون رقم 136 لسنة 81. فدي القوانين القديمة، واللي هقولك عليها بعد شوية ازاي اتعدلت وازاي اتغيرت، لكن هي دي القوانين القديمة. القوانين بقى القديمة دي فكرتها الأساسية إنها كانت بتحمي المستأجر وبتخلي العلاقة شبه ثابتة ما بينه وما بين المالك. يعني إيه؟ لو جينا بصينا كده على مميزات عقود الإيجار القديمة للمستأجر، هتلاقي إن الميزة الأولى إن الإيجار فيها كان ثابت ما بيزيدش. يعني أي عقد إيجار دلوقتي بتلاقي إن الأجرة قابلة للزيادة، أو ممكن المالك يطلب إن الأجرة تزيد، ده بيحصل عادي ده دلوقتي. لكن في عقود الإيجار القديمة لأ، الإيجار كان ثابت وما ينفعش المالك إن هو يطلب زيادة. دي النقطة الأولى. النقطة التانية، طيب المالك حب ان هو يرجع شقته او يرجع العقار بتاعه، ده ما كانش ينفع يحصل، المالك ما يقدرش يطلعه غير في حالات قليلة جدا اللي هي حالات الإخلاء، زي مثلا التأجير من الباطن او هدم العقار. طيب النقطة التالتة، ان عقد الإيجار القديم ده ممكن يمتد للورثة اللي مقيمين في الشقة مع المستأجر الأصلي. يعني أي عقد إيجار يقولك لو المستأجر الأصلي توفى خلاص عقد الإيجار انتهى، أو لحد انتهاء الفترة اللي متبقية ليه في العقد. لكن لا، عقد الإيجار القديم كان بيقول إن العقد ده هيمتد للورثة اللي مقيمين في الشقة، فبالتالي المميزات اللي قلتلك عليها من شوية هتفضل مكملة لحد الجيل التاني للمستأجر الأصلي. ولكن من ناحية المالك، ايه الأضرار بقى اللي كانت بتحصل له عكس المميزات اللي بتحصل للمستأجر؟ رقم واحد، الإيجار بيفضل مبلغ صغير جدا جدا مقارنة بأسعار السوق. المالك ما يقدرش يرجع شقته إلا بصعوبة، إلا بوجود حالة من حالات الإخلاء، وكمان ما يقدرش إن هو يرفع الإيجار. فباختصار المستأجر كان مرتاح جدا في عقد الإيجار القديم، والمالك كان متضرر جدا. طيب نيجي نتكلم على عقد الإيجار الجديد. كل اللي فات ده كان تعريف لعقود الإيجار القديمة والقوانين اللي بتنظم عقود الإيجار القديمة. عقد الإيجار الجديد العقد اللي بيبدأ بعد يوم 31 يناير لسنة 1996، وده
وقت تحرير العلاقة ما بين المالك والمستأجر. يعني ايه؟ من اول التاريخ ده المشرع المصري قال خلاص احنا مش هنعمل عقود ايجار قديمة تاني، هنوقف ان يكون في عقود ايجار قديمة تاني بالمميزات والعيوب اللي لسه قايله لك عليها من شويه. لا احنا خلاص مش هيكون في ما بيننا عقود ايجار قديمه، هيكون في عقود ايجار جديده بانظمه مختلفه بمميزات مختلفه هقول لك عليها دلوقتي. الميزه الاولى في عقود الايجار القديمه ان المده تتحدد في العقد، سنه، سنتين، 5 سنين عادي، ولكن خلي بالك لازم تكون المده محدده. يعني خلاص كده المشرع وقف اي عقد غير محدد المدة، ما ينفعش تكتب عقد ايجار وقتها غير محدد المدة. النقطة التانية، بعد المدة دي ما تنتهي لو المالك مش عايز يجدد العقد بينتهي قانونا، وده عكس عقد الايجار القديم. دي الميزة التانية في عقد الايجار الجديد. النقطة التالتة ان الايجار كان ممكن يتفقوا عليه والزيادة السنوية بتكون مكتوبة بوضوح في العقد، وده كان برضو مش مكتوب في عقد الإيجار القديم. وده معناه إن المالك في عقد الإيجار القديم ما يقدرش طبعا يسترد شقته زي ما قلت لك، ولكن في عقد الإيجار الجديد يقدر يسترد شقته بعد انتهاء المدة، والمستأجر عارف التزاماته من الأول. ده الفرق ما بين عقد الإيجار القديم وما بين عقد الإيجار الجديد. طيب من حيث المدة، فعقد الإيجار القديم هو عقد غير محدد المدة. يعني إيه؟ مدى حياة المستأجر والورثة كمان اللي كانوا مقيمين معاه. أما عقد الإيجار الجديد فهو عقد محدد المدة، لازم يكون محدد المدة. طيب بالنسبة للقيمة الإيجار، في الإيجار القديم الإيجار كان ثابت وغالبا رمزي، يعني مبلغ قليل جدا جدا جدا. بالنسبة للإيجار الجديد الأجرة بتتحدد بالاتفاق، وطبعا في زيادة سنوية بتبقى متفق عليها في البداية. طيب حق التوريث زي ما قلت لك في عقود الإيجار القديمة عقد الإيجار بيمتد للورثة اللي مقيمين مع المستأجر، أما عقد الإيجار الجديد فما فيش فيه توريث. طيب بالنسبة لحق المالك في الإخلاء، عقود الإيجار القديمة كان حالات الإخلاء محدودة جدا، كام حالة كده قليلين نادرا ما يحصلوا علشان المالك يقدر يرجع شقته. أما الإيجار الجديد فالقانون قال إن بعد انتهاء المدة يقدر المالك إنه يرجع شقته أو يطالب بالإخلاء عادي جدا جدا. بالنسبة بقى للتعديلات الأخيرة اللي حصلت في سنة 2025 لقوانين الإيجار القديمة، وزي ما اتفقنا كده ان التعديلات دي يا جماعة حصلت في قوانين الإيجار القديمة، يعني قوانين الإيجار الجديدة او العقود اللي بعد 31 يناير لسنة 1996 ملهاش اي علاقة بالتعديلات الأخيرة اللي حصلت السنة دي. بأكد تاني لان ناس كتير بتسأل هل انا معايا عقد إيجار وانا تبع قانون الإيجار الجديد هيتطبق عليا التعديلات والقانون الجديد لقوانين الإيجار؟ لا، قانون الإيجار الجديد اللي هو رقم 164 لسنة 2025 ده قانون مختص فقط بعقود الإيجار القديمة، أي عقد إيجار جديد هو ملهوش علاقة بيه. التعديلات دي بقى إيه؟ الدولة شافت إن في خلل في عقود الإيجار القديمة فقررت إنها تعدل من العقود القديمة. تقول لك إيه بقى؟ مبدئيا هنحدد فترة انتقالية 5 سنين للوحدات الغير سكنية، زي مثلا الشقق الغير سكني اللي هي الشقق الإدارية وللمحلات التجارية. 5 سنين من وقت تطبيق القانون ويبدأ ان هو يخلي العقار او يبدأ ان هو يخلي المحل لو هو تبع قانون الإيجار القديم. طيب بالنسبة للشقق السكني 7 سنين من وقت تطبيق القانون. النقطة التانية ان احنا هنزود الإيجار في خلال الفترة دي لحد ما نوصل لمستوى قريب من سعر السوق حاليا. طيب بعد انتهاء الفترة دي العقد هينتهي تلقائي والمالك هيسترد الوحدة تاني. يعني
بالتعديلات دي الدولة شايفة انها بتحاول توازن الكفة، المالك ياخد حقه والمستأجر ياخد وقته علشان يظبط نفسه ويلاقي بديل تاني يسكن فيه. طيب ناس كتير بقى بعد التعديلات دي بتسأل المستأجر يعمل ايه دلوقتي؟ مبدئيا لو عقده قديم لازم يعرف تاريخ بداية العقد علشان يحدد هيتأثر بالتعديلات ولا لأ، لأن زي ما قلت لك إن التعديلات دي ما بتطبقش على كل عقود الإيجار اللي موجودة، لأ هي بتطبق على عقود الإيجار القديمة اللي قبل يوم 31 يناير سنة 1996 فقط، أما اللي بعد كده ما بيتطبقش عليها أصلا أي تغيير أو أي تعديل جديد. تاني حاجة، لو هو من ضمن الحالات بقى اللي بيطبق عليها التعديل يبدأ يجهز نفسه من دلوقتي. يعني يعمل ايه؟ يدور على بديل او يتفاوض مع المالك، او زي ما قلت لك كده يلاقي بديل سكني مناسب. والدولة على فكرة بتسعى حاليا انها توفر بدائل بسعر منخفض عن سعر السوق، وان شاء الله هتكلم على البدائل السكنية لمستأجرين الإيجار القديم في فيديوهات جاية. بس أهم حاجة إن المستأجر دلوقتي يبدأ يدور على حلول لمواكبة التغييرات اللي بتحصل في عقود الإيجار القديمة. النقطة الثالثة، لو المالك حاول يطلعه قبل المدة القانونية اللي القانون حددها يقدر يعمل شكوى في الاسم، يعمل محضر إثبات حالة، أو إن يروح يرفع دعوة في المحكمة، وساعتها المالك مش هيعرف يطلع المستأجر من الشقة قبل انتهاء الفترة اللي القانون اتكلم عليها. يعني احنا ما عندناش مشكلة بأي تغيير أو تعديل بيحصل، ولكن ما بنحبش استغلال الوضع. يعني انت كمالك ليك حق هتاخده، لكن ما تتعداش على المستأجر وتفرض كمان قوة زيادة على قوة القانون. القانون حاول ينظم العلاقة وقالك ان انا هزود لك الإيجار في الفترة اللي جاية، بس انت مالكش علاقة بالمستأجر. يعني ما تتعرضلوش بانك تقوله انا مش هستلم منك الإيجار، او تديني إيجار اللي على مزاجي، يا اما مش هستلم منك إيجار. وده بيحصل كتير وبنسمع عنه وبنشوفه وبنتعامل معاه، بس ده وضع مش صحي وده وضع مش قانوني. انت كمستأجر ليك الحق ان انت تدفع الإيجار بتاعك في المحكمة لو المالك رفض يستلم منك الإيجار، واوعى ما تدفعش الإيجار، لانك لو ما دفعتش الإيجار فانت كده بتسلمه الشقة على طبق من ذهب، لانك هتكون ممتنع عن دفع الأجرة، فبالتالي يقدر ان هو يرفع عليك دعوة في نفس الشهر ويكسبها ويطلعك من الشقة، ده حتى قبل ما تنتهي 7 سنين. لكن لو هو بيقولك ادفع لي الإيجار اللي انا عايزه، تقدر تمتنع عن انك توافق على الكلام ده، لان طبعا ده استغلال، وتقدر تروح تعمل انذار بعرض الإيجار في المحكمة وتدفع الفلوس بتاعتك ويكون وضعك القانوني صحيح وآمن. والمالك يعمل ايه؟ لازم المالك يكون معاه العقد الأصلي وأوراق الملكية، يتابع مواعيد الفترة الانتقالية اللي القانون اتكلم عليها، وما يحاولش يطرد المستأجر بالقوة. ليه؟ لأنك هتعرض نفسك للمساءلة القانونية. لازم الإجراءات تكون قانونية وصحيحة، يعني القانون هينفذه وهيطبقه القانون. بعد انتهاء المدة تقدر ترفع دعوى إخلاء أو تتفق ودي مع المستأجر على عقد جديد بأجرة جديدة تكون انت راضي عنها. ده الحق اللي القانون الجديد كفله للمالك. يعني في النهاية كل طرف هياخد حقه بس بالقانون وبطريقة تحافظ على الاستقرار والسكن للناس.